تزيدي تعاودي تهضري لي نطرطقك. الظلم هو الحقره والقهر. بلادي مرفهه عندها. انا نخدم في la police، نشوف السيد مسكين ما عندوش عشاء ليله، يخلص procès ب 400,000. علاش مول الفولكس فاغن يجي بالتليفون، الشوفير تاع ال commissaire يروح يديهولو حتى للدار؟ علاه ما همش يشوفوا؟ راهم يشوفوا خويا صلاح، راهم يشوفوا. ما كاش هذا اللي ما على بالوش. يوري لك القانون ومادة وحقوق الانسان، حقوق المراة وحقوق الطفل، ما كان والو، ما كان والو. علاش انتم تعيشوا باطل وحنا ما نعيشوش؟ علاش انت تعيش في logement de fonction؟ علاش؟ علاش بنتي مولات عام ونص نبيتها في الخدمة تاعي، نبيتها في الخدمه، نخدم 24 ساعة في l'école تاع الصبح، ندي بنتي نبيتها، ما عنديش وين نبات. علاش كي نروح للنائب العام يقول لي ما عندك ما ندير لك، نروح للشيف دايرة يقول لي روح للمسؤول، نروح للمسؤول يقول لي الكل. الشعب محقور، ما يقدرش يهضر خويا صلاح، ما ينجمش يهضر، ما ينجمش يهضر، الله غالب عليه مسكين، يهضر يروح للحبس. ما تقدرش انت تهضر مع وكيل جمهورية بالحريه، ما كاش الديمقراطيه، ما كاش الديمقراطية والحريه، ما كاش. الظلم، بلاد ديانه، بلاد مسلمين، ما كاش الحق. علاش نجي هنايا؟ جيت في ماشي 24 ساعه، في ساعه، دار و bénéfice وكل حاجه. علاه هذه بلادي؟ هذه ماشي بلادي انايا. علاش يحترموني؟ ما كاش الاحترام في البلاد، ما كاش يا خويا صالح. تركب في الباص، تركب في.